كنرحب أحبابي في حلقة جديدة ومنظر جديد. المهم، كيف ما العادة وكيف ما طلبوا مني الأحباب ديالي الكوكتيل ديال الألوان ديالي. كيف ما كتشوفوا القرمزي الأحمر على نوعيه، الأصفر على نوعيه، نفس التركيبة اللي خدمنا بها بداية من الحلقة اللي انطلقنا بهذه الطريقة هذه. بالنسبة للأدوات والفرش، كيف ما كتشوفوا فرش عريضة، ثم هاد الفرش اللي شبه مروحة. كيف ما كتلاحظوا انواع الفرش اللي غادي نستعمل ان شاء الله. هذه فرشة مدورة، فرشة المروحة، ثم فرشة ديالي اخرى، والموس او الكراطوار اللي كنستعمل في تقاسيم وتحديد الجبال وجذوع الاشجار والصخور. المهم، على بركة الله نبدأ الحلقة ديالنا. كالعادة دائما اللون التركواز والأزرق في رسم ألوان السماء، طريقة بوب روس الرسام العالمي الأمريكي، الطريقة السهلة البسيطة اللي كنصح أحبابي دائما يبداو بها في بداية الرسم ديالهم، وطريقة غادي تمكنكم من بزاف ديال التقنيات، وغتعطيكم واحد الدفعة إيجابية في رسم الجبال والأشجار والمياه. لاحظوا دمجت الألوان ديالي بالفرشاة العريضة، نعطي الطلاء ديالي في لون السماء كيف ما كتشوفوا، اللون الأزرق الفاتح اللي خليط من الأزرق والتيركواز كيف ما كتلاحظوا. ثم غنضيف اللون من جديد، الخليط ديال الأزرق والتركواز في طلاء الواد هنا أو النهر، وكنحاول ما أمكن نطلي طلاء اللي كنحتاج فقط البلاصة اللي غادي يكون فيها الماء. كنحاول ما أمكن نضربها بالفرشاة باش تساعدني في إدماج الألوان ديالي وفي تهيئة الطلاء ديالي. ثم أبدأ في رسم السحب، ولاحظوا الطريقة ديال تدوير الفرشاة، والفرشاة كذلك الفرشاة المدورة اللي كتعطيني الطريقة السهلة في تدوير السحب. كنحاول ما أمكن ندور السحب ديالي وكندمجها جهة اليمين باش تدرج ويبان السحاب بشكله الطبيعي اللي غيتدمج مع الالوان الزرقاء. لاحظوا الطريقه ديال تدوير السحب والطريقه ديال وضع السحب. لاحظوا احبابي، لان رسم السحاب شويه كيجي لاحبابي صعب. لاحظوا الطريقه ديال رسم السحاب سهله جدا، وهذه طريقه بوبروس كما قلت لكم، طريقه سهله اللي استعملها وبدوره هو، يعني سهل على كثير من الفنانة واختصر لهم المسافة من ناحية التقنيات ديال الرسم. وبعد أن اكتشف هذه الطريقة كانت طفرة في عالم الرسم ديال الطبيعة، بحيث ساعدت الرسامين كثيرا في رسم الطبيعة. لاحظوا الآن غادي نبدأ في تهيئة لون الجبل أو عمق الجبل أو ظل الجبل. اللون الأول كفراش، لاحظوا راني درت اللون الأسود والأحمر والبني، وكذلك شيء من الأصفر الكريم. غادي نهيئ الإطار ديال الجبل هنا، لاحظوا بطريقة سهلة، ودائما كالعادة كنأطر أحيانا بالفرشاة، أحيانا بقلم الرصاص. كالعادة كنوضع الإطار ديال الجبل اللي غادي نخدم عليه بطريقة سهلة، ثم كنجيب فرشاة مبللة بالماء وكندمج ما بقي من الجبل لتحت ليعطيني شيء من التدرج، وفي نفس الوقت كندمج الألوان مع بعضها البعض. لاحظوا طريقة سهلة بسيطة، وكنصح أحبابي يتداولوها. هنا غنبدأ في استعمال الكراطوار باللون الأبيض، ولاحظوا الطريقة اللي
خديت بها الصباغة ديالي وكيفاش وضعتها. يعني قليل من الصباغة، كنحطو بطريقة انزلاقية، كنحاول ما أمكن الكراطوار ديالي ينزلق بشكل خفيف وسهل. لاحظوا دائما حاولوا ما أمكن في هذه العملية ديال إنشاء الانعراجات والثلوج في الجبل تكون حذر شيئا ما باش توضع تفاصيل ديال الجبل كما هي أحبابي بطريقة سهلة وسلسة، بنفس الكيفية وفي نفس الاتجاه. كنوضع التضاريس والتحاديد والتقاسيم ديال الجبل وبنفس العملية. لاحظوا العملية اللي درت في القسم الأول من الجبل كنديرها في القسم الثاني من الجبل، وبطريقة سهلة. دائما ما نضغطش على الكراطوار وعلى الموس، بطريقة سهلة كنحط الصباغة ثم أجر يعني الموس أو الكراطوار بطريقة سهلة. لاحظوا ثم اللون الأزرق اللي استعملت في السماء وفي الماء لتحت في النهر، كنحاول ما أمكن نديرو كالضوء على الجانب الأيسر. لاحظوا الطريقة اللي كنوضع بها اللون بخفة وببراعة، وكنلمس يعني أطراف الموس على اللوحة. لاحظوا كيعطيني إضاءة جميلة وإدماج جميل. ثم أدمج اللون الأخضر مع الخليط اللي وضعت في اللون ديال الجبل، وغنبدا إن شاء الله في رسم الأشجار بالفرشاة المروحة كما تلاحظون. وكنهيئ أولا الخط الأفقي اللي غنبني عليه الشجيرات البعيدة طريقة عمودية. لاحظوا في على شكل يعني خطوط عمودية بضربات يعني فوق تحت. لاحظوا هذه أشجار الصنوبر البعيدة اللي غادي تظهر كأنها بعيدة. وكيف ما قلت أحبابي هذه الطريقة استعملها الرسام بوبروس حصريا، أول رسام كان يستعمل هذه التقنية اللي سهلت على الرسامين كثير من الصعوبات، وعطاتهم واحد الدفعة وشحنة ثانية في رسم الطبيعة، الجبال والأشجار والمياه الصخور. لاحظوا دائما بنفس الكيفية كنحاول ما أمكن نرسم خط عمودي ثم كنبني عليه تقاسيم ديال شجر الصنوبر بفرشاة المروحة بنفس اللون أحبابي اللي هو خليط من الأخضر، الأصفر، البني، الأسود. لاحظوا الضربات ديال لون ظل أشجار الصنوبر بالفرشاة المروحة السهلة الجميلة اللي كتعطيني دقة وتحديد جميل اللي كيعطيني يعني العبار والمقياس ديال الأشجار. ثم أبدأ في تهيئ بساط الأعشاب اللي غتكون بجانب الواد باللون الأخضر والأصفر كريم والأسود وخليط من البني. لاحظوا طريقة ديال وضع اللون بالفرشاة العريضة الجميلة اللي كتعطيني السلاسة والسهولة في وضع الضربات. لون عمق البساط أو الأعشاب هنا أو المروج اللي غتكون هنا، وكندعم اللون في الجانب الأيمن بالأسود، يعني كنضيف اللون الأسود كيعطيني عمق للمروج. راني هيئت ألوان الظل في المروج ثم أبدأ في رسم جذوع الأشجار الرقيقة. لاحظوا باللون البنفسجي والأسود والأزرق وبالكراطوار كندير خطوط عمودية وكنوضعها بطريقة سهلة، ثم أشرع في تأسيس لون الضوء الأول وكنديرو خفيف بحيث ما كيبانش يعني مضيء جدا، لأن الأشجار تظهر كأنها بعيدة. لاحظوا يعني ضربات خفيفة جدا
مجرد ما نبين الوان الضوء من بعيد فقط، لان ما كتحتاج يعني تعاود اللون او تكرره او تدرجه بلغة اخرى. درج اللون. ثم ابدأ في تأسيس الوان الاضاءة على المروج بفرشاة المروحة الجميلة كذلك، وبنفس اللون اللي وضعته في أشجار الصنوبر كنحاول نوضعه كذلك في البساط ديال المروج. ولاحظوا كيف ما كتلاحظوا راني كنوضع اللون من الفوق، من فوق كل تلة، باش يعطيني الإضاءة ويبان الانعكاس وتبان واحد الواقعية جميلة في المروج والأعشاب. وبنفس الطريقة أحبابي كنستمر على رؤوس دائما المروج، وكنخلي واحد الزاوية ديال الظل اللي كتعطيني التناسق اللوني وتعطيني التحديد اللوني وكتبين البعد الثلاثي في المروج. كيف ما كتلاحظوا دائما يعني كنضرب الإضاءة من جانب فقط وتكون خفيفة باش تعطيني واحد الإضاءة مع شيء من الظلمة كيحقق لي الطرودي أو البعد الثلاثي كما يقولون. لاحظوا دائما على رؤوس المروج كنوضع الفرشاة ديالي، ثم كنضيف اللون الأصفر، والأصفر مذهب باش يعطيني التدرج اللوني، يعني اللون الأخير اللي غندير فيه الإضاءة من الفوق دائما كيف ما كتلاحظوا أحبابي من الفوق وبضربات خفيفة فقط. العملية سهلة أحبابي، يكفي أنكم تحاولوا تكرروا هذه العملية وتعودوها، تلقاو نفوسكم يعني كتقنوها وكتبدعوا فيها. هذه الطريقة الجميلة اللي كانت كما قلت من إبداع الفنان العالمي بوب روس، اللي سهل بزاف ديال العراقيل في هذا العالم ديال الرسم ديال الطبيعة بطرق سهلة وبسيطة. كان كيبدع في رسم الطبيعة بكل صراحة، كان يبدع في رسم الطبيعة دائما بنفس الطريقة. لاحظوا دائما من الفوق فقط، كيفية وضع اللون يعني بخفة وببراعة، وكنحاول ما أمكن دائما نحافظ على ديك النقطة اللي كتكون فيها الظل، يعني المساحة ديال الظل نخليها في اللون باش تعطيني واحد البعد الثلاثي كما قلت. لاحظوا دائما وكيبان التدرج ديال اللون جميل جدا أحبابي كما تلاحظون. بنفس الفرشاة وبنفس الطريقة كنوزع اللون وكنعطي الإضاءة على الجانب الأيمن، الظل أو انعكاس ديال المروج على المياه باللون الأسود والبني وشيء من الأحمر والأخضر كذلك. لاحظوا بفرشاة المروحة كنوضع خطوط شبه مبعثرة وأفقية اللي غتعطيني انعكاس ديال الألوان ديال المروج في المياه، ثم أدمجها بفرشاة مبللة كما أقول دائما. بللتها في المياه وخليت الصباغة مازال ما نشفاتش وكندمجها باش تعطيني واحد النوع ديال الإدماج جميل ما كيحددش ليا أو ما كيبانش اللون منعزل، يعني كيذوب اللون الأزرق في اللون ديال الظل كيعطي واحد الشكل ديال البعد ثلاثي جميل جدا. وغتلاحظوا هذه المسألة أحبابي دائما أستمر في إدماج اللون بطريقة خفيفة جدا يعني باش ما يتبعترش لي اللون، ثم أبدأ في إضاءة لون النهر أو الواد باللون الأبيض والأزرق وشيء من التركواز، ونفس الطريقة اللي وضعت في الألوان الأخرى غنوضع بالألوان اللون الأبيض يعطيني إضاءة هنا وانعكاس ديال السحب على المياه ديال الواد بفرشاة المروحة. لاحظوا الضربات ما كنضبطهاش وما كننظمهاش، يعني شبه مبعثرة اللي كتعطيني الموتيف، ثم أدمج اللون كذلك في مياه النهر أو البركة أو الواد. لاحظوا كيعطيني واحد الإدماج جميل واحد التناسق لوني، يعني كوكتيل ديال الألوان ما بين أبيض وأزرق وأسود، وكندمج يعني كتبان حقيقية وجميلة جدا كما تلاحظون. استمر في الإدماج حتى دائما يذوب اللون في اللون الأبيض اللي غنبين به الانعكاس ديال الألوان
المروج على المياه بخطوط أفقية بضربات خفيفة، سطور كما تلاحظون رقيقة ودقيقة اللي كتعطيني الجمال والرونق في المروج. كنحاول نضيف دائما اللون الأبيض باش يعطي دائما الإضاءة أحبابي، وبالكراطوار وبالطريقة السهلة. كنتمنى أحبابي تكون هذه الحلقة يعني جميلة وسهلة، وتكونوا تمكنتوا من التقنيات واستوعبتوها، لأنها سهلة أحبابي، وهذه فرصة للمبتدئين باش دائما يستعملوا هذه التقنية. راها سهلة أحبابي، أقول سهلة وأنا أعلم ما أقول وأعي ما أقول، سهلة جدا أحبابي. إلا استعملتوها إن شاء الله غتوليوا تبدعوا في عالم رسم الطبيعة. وأنا هذه الحلقة جبتها للمبتدئين خصيصا، لأنني أعلم علم اليقين بأنهم يحتاجون إلى التسهيل والتبسيط، وكنتمنى تستافدوا إلى حلقة مقبلة. والسلام عليكم ورحمة الله.